السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ مزيان؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه بالصحة والسلامه، وباش ما تمنيتو خوتي خواتاتي داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم بغيت ندير القراشل، قلت علاش لا ما نشارككم معكم ان شاء الله. تابعوا معايا المقادير. عندي هنايا الدقيق، دقيق على حسب عيني في ميزاني. دايرة هنا 2 كيلو ديال الدقيق، دايرة هنايا الزلافه ديال الفينو. فينو درتو غير قليل وصافي. هاد القراشل بلديين غادي نديرهم ان شاء الله. عندي هنا كاس ديال الحليب، وعندي كاس ديال الزيت النباتيه، عندي 2 معالق ديال الزبده، زلافه سنيده، وغادي نكملها بشي 2 معالق ولا 3 ديال العسل، وجوج خمارات حمر وواحدة بيضاء، والخميره ديال الخبز من طبيعة الحال باش يخمروا. وعندي هنايا النافع، حبه الحلاوة والزنجلان. انا مخلطاهم هنايا، منقياهم مزيان ومحيده لهم داك مفركاهم باش محيده لهم داك الشعيرات والعويدات، ونقيتهم وانا خلطتهم هنايا. والملح على حسب الذوق، عينينا في ميزاننا ديال الملح. نبداو على بركة الله. عندنا الماء غليان، عندنا هنا الماء ماشي سخون، ماشي الماء راكم عارفين بين وبين، يكون غير شوية، ما سخونش بزاف. غنبداو بالملح. بسم الله، بسم الله، صلى عليك رسول الله. الملحة، انا الملحة كنعبر غير بيدي، كما قلت لكم عيني في ميزاني. غادي نبداو بهذا الخميره ديال الخبز، نبداو بالخميره ديال الخبز على حسب المقدار اللي غادي تخمر لنا. دابا راه مشى الحال شوية قلا، صافي. درت هنايا باش يخمروا لي، درت هنايا 2 معالق و 2 معالق صغار واحد شوية وراس معلقه. صافي خوتي، غنبداو بهاد الزنجلان، حبه الحلاوة والنافع. نخلي شي شوية نزوق به، نقدر نديرو من الفوق، ما نعرف. نديرو هاد ابزا. انا المهم ندير المقادير كلها، المقادير كلها وعاد تنعجن. ندير 2 خمارات لان القراشه ديرو في خاطره البنات، ماشي ضروري ديروا كل حاجة بوحدها. القراشه في خاطره ماشي مشكل. نديرو 2 خمارات باش يطلع لنا زوين. اللي بغى يدير الزهر يدير، انا عندي الزهر ما نديرش، عندي الزهر قرعه ولكن ما نديرش حيت اكتفيت غير بهاد الخميره اوزيه هادي. صافي، دابا غادي نوضعوا الحليب، نديروا الحليب بارد، بسم الله، وغنديروا الزيت، وهاد الزلافه ديال اللي عندي فيها الزبده، عندي فيها الزبدة انا عاد زولتها من الثلاجة، باردة بزاف. شنو غادي ندير عليها؟ ندير عليها الماء سخون. شوفوا البنات هاد الطريقة، الماء سخون تنخليها شوية تطلق راسها حيت غادي نعجن بها، ماشي مشكل. انا وضع هاد العسل. نزيد شوية شي معلقه هذيك، يلاه حتى معلقه شوية، نزيد دابا معلقه هنايا. الدراري تيبغيو القراشل يكونوا حلوين. دابا كما قلنا نشوفوا هاد الزبدة واش دابت الزبدة بالماء سخون. هانتوما هي دابت بالماء سخون. غادي نوضع عليها السكر سنيده، بسم الله، زلافه، وغادي نخلط هادشي مزيان وعاد ندير الماء ونبقى نعجن. هانتوما بعد ما خلطت هادشي مزيان، شوفوا دابا غنبقى نوضع الماء ونعجن. قراش العاديين البنات كيجيو زوينين صراحة، وما تيكونش بلا بيهم في الطبلة. انا ضروري مرة كنشاركهم معكم، مرة تبارك الله راني حاطه في القناة شلا، ولكن مرة كنشاركهم مرة ما كنشاركهمش. نعجن بشوية بشوية باش ما نطولش عليكم الفيديو. فاش نعجن ونجمع العجينة، ما هي خفيفة ما هي ثقيلة، بين وبين. المهم خصهم القراشه، خصهم غير العلك شوية. نتوما بعد ما علكتها مزيان غادي نديروا لها زويته باش نجمعوها، وصافي، ونخليوها تختمر حتى تخمر على خاطرها، ما نزربوش بها. فاش تخمر البنات تقرصوه. هانتوما ما هي خفيفة ما هي ثقيلة، بين وبين البنات هكا صافي. وغادي نوضع عليها بلاستيكه وغنخليها تخمر. فاش تخمر عاد نقرصها ان شاء الله. هانتوما الخوت انا رجعت معكم بعد ما خمرت العجينة، كنقرصوها غير في الطحين، ما تنقدرولاش الطحين بزاف، وانما غير باش ما تلصقش معنا العجينة وصافي. نتوما كما كتشوفوا حتى خمرت على خاطرها. هانتوما غادية معاها بالسطار. ايوا نكمل. المهم انا كرست، كملت التكريصه كما كتشوفوا معايا. الطبلة كبيرة، هانتوما شوفوا تبارك الله شحال ديرت، الطبلة كبيرة بزاف. نتوما المهم نخليوها عاوتاني، نغطيوها ونخليوها تخمر، وغندوزو نطيبوهم ان شاء الله. الخوت انا بعد ما خمرت لي العجينة ما قلت لكم قرصتها على هذا الشكل هكذا، وهي دابا قريصتها ما خمروا. ودابا غادي نبدا نطيب. هو عندي هنايا التزيين، هو الزنجلان باش كنزينو. عندي هنايا البيض، خفتو بمعلقه ديال السنيده، سكر سنيده، ومعلقة ديال الزيت، وراس معلقه ديال شوية ديال الخل وصافي، باش ما يغلبناش ريحه الزفوره ديال البيض. المهم دابا خليكم معايا حتى نطيب ان شاء الله. نشعل الفران يسخن، ودابا غادي نبقى نطيب، وخليكم معايا حتى ان شاء الله يطيبوا القراشلات ديالي كما جاو كما سميتو، غنصورهم معاكم. ونتمنى هذا الفيديو يكون حسن الرضا ديالكم ويعجبكم اخوتي. هانتوما البنات القريشلات ديالي اللي وجدت معاكم، من القريشلات بلديين ماشي الروميين، هادو بلديين اللي تنقرصوهم كما قلت لكم، تيخمروا في الطبلة. هادو هما القريشلات. نتمنى هذا الفيديو ديال هذا النهار يعجبكم، يكون حسن الرضا ديالكم. ما تنسوا لا لايك ولا بصيمة من يديكم الزوينة، والتعليق من يديكم الزوين، وعواشركم مبروكه بالصحة والسلامة والهنا والتيسير للجميع. ونخليكم ومع السلامة.